السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم هذا اللابتوب من اتش بي واللي هو 14 انش. اللابتوب يجيك فل اتش دي وكور اي 5 المعالج. الكارت الموجود فيه اللي هو من انفيديا منفصل، ومعالج اي 5 ومعاه كارت مدمج. اللابتوب هذا تصميمه المواد المستخدمة فيه ألمنيوم، عشان كذا تحس انه يعني فخم، ما هو بلاستيك. بعض الأجهزة تستخدم البلاستيك، لكن هذا ألمنيوم وأثقل بسبب انه هو ألمنيوم. هذه شيء سيء بالنسبة للألمنيوم، لكن الزين فيه انه قوي وملمسه يعني أفضل وأحلى. واللابتوب هذا يميزه بعد نفس اللابتوب اللي قبل تكلمت عنه، انه فيه إضاءة في الكيبورد فيه إضاءة في الكيبورد. الصوت ما شاء الله يعني جميل. الصوت يطلع من هذا وعجبني ما شاء الله، قوي أقوى من اللابتوبات اللي استخدمتها كلها ما شاء الله. يعني يصلح لك للأفلام والألعاب، يعني رهيب مرة. اللابتوب هذا فيه كارت شاشة من انفيديا اللي هو MX 130، يشغل لك ألعاب، لكن ألعاب يعني 2D ماينكرافت برضو شغالة اوكي، مو بألعاب يعني الشوتر، وهذه ما راح يضبط معاها. ولازم بعد تشبكه في الكهرب علشان يمديك تلعب قوة الجهاز كاملة، يعني ما يشغل لك قوة كاملة بالبطارية. اغلب اللابتوبات زي كذا. طبعا سعر الجهاز هذا 2500 ريال مع العرض. انا شفته ب 3000 ريال، لكن جرير مسوي عرض عليه كان واخذته ب 2500. ما ادري الحين العرض موجود او لا، لكن هذا السعر اللي اشتريته انا به. البطارية جلست معي، انا مشغل اضاءة كاملة الحد الاعلى وحطيت الاداء اعلى شيء، جلس معي 4 ساعات. بس اذا قللت على الاضاءة، يعني خليتها مثلا 50%، والبطارية مع الاداء تخليه وسط، ممكن يجلسك الى 7 ساعات تقريبا. طبعا من الداخل اللابتوب اذا تبي تفتحه عندك 3 سكريب هنا، وفي 2 مخفيين هنا. لازم تفتح هذا، ترفع شوي وتحصل هنا. انا فتحتهم طبعا اوريدي، بس حبيت اوريكم انه في 2 هنا سكروب تفتحه. امره بسيط، يعني فتحه جدا بسيط. 5 سكريب بس. طبعا اخذت انا اللي هو بطاقة صراف ومشيته عليه وفتحته. وهذا هو من الداخل. اول شيء تلاحظه فيه انه فيه هذا اللي هو زي الاسفنج، علشان التحرك حق الهارد ديسك ما يصير فيه فايبريشن لما تحطه عليه. ما في يعني تحط يدك يعني ما تحس فيه هزة او من هذا القبيل. نجي للجهاز من نفسه. هذا هو الام.2 اللي هو 256 جيجا بايت. الرام هنا تقدر تطوره الى 16 جيجا، نفس اللي تكلمت عنه في الفيديو الماضي، كيف تغير رام في اللابتوب نفس الطريقة. الهارد ديسك هنا 1 تيرا بايت موجود، تقدر تغيره الى اس اس دي اذا حاب، لان الحين اسعار الاس اس دي بدات تنخفض. عندك كارت الواي فاي اللي هو واي فاي 5، تقدر تغيره بعد الى واي فاي 6. هذا شيء جميل. هنا موجود المعالج، وهنا موجود كارت الشاشة، ومن الداخل اللي هو السماعات الموجودة اللي فيه. اللابتوب هذا المداخل اللي فيه عندك التايب سي، الاتش دي ام اي والايثرنت. طبعا اخر شيء هنا الباور. والجهة الثانية راح تشوف هنا 2 تايب A اللي هو يو اس بي، والهيدفون جاك او الاي او اكس موجود. واخر شيء موجود عندك الاس دي بالحجم الكامل. الكاميرا ما شاء الله وايد انجل. نشوف الحين جودة الفيديو معاها وجودة الصوت، ما ادري اذا عجبتكم او لا. طبعا جودة الفيديو اكيد تعبانة، اظن 2 ميجا الكاميرا. ما ادري ليش اللابتوب كاميرته اسوأ بمراحل من كاميرا القدام حقت الجوال. ما للحين ما عدلوها، ما ادري ايش وضعهم. هذا هو جودة الكاميرا. شكرا لكم على المشاهدة، يعطيكم العافية. ان شاء الله عجبكم الفيديو. اذا في سؤال او اي استفسار موجود في التعليقات.
واذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والسبسكرايب، واذا ما عجبكم الفيديو برضو حط ديسلايك. شكرا لكم ومع السلامة.